لكن هون فريق الحكمة عم يرتكب turnover، ما عم يستفيد من ال turnover السابق اللي وقع فيه كالفين كيج. جون بوهانن حلوة كثير، حلوة كثير ال assist.